اليوم يا جماعة بعد غياب طويل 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 قررت اني اطبخ انا ومساعد الشيف مساعد ثاني محمود بحيري. بغياب شهر ونص شهرين من وقت رمضان فكاد ان يتلاشى احساس الطبخ عندي، كاد ان يتلاشى. عشان هيك اخترت طبخة مناسبة ارجع فيها، بديش ارجع بشي كبير بلشنا نكسر، بديش ارجع بشي كبير اغامر فيه. فاليوم ان شاء الله صينية بطاطا باذن. المكونات مش كاملة، بس هون عندنا دجاج، هون عندنا البطاطس، هون البصل، هون الثومة، هون عصير الليمون. راح تسألني ليش عصير الليمون؟ هون إحساس الطباخ أو الطبيخ. هون عندنا البهارات، وهون الصينية اللي راح تجمع هاي الأشياء. هون عندنا أستاذ محمود. إيش شوية زيت زيتون، ماشي؟ سويها هيك عشان إيش؟ يروحوا كل الصينية. بعدين نجيب إيش؟ بطاطا. نفرد. لازم الترتيب. آخر لقطة. بس نقطة هون كمان. خلص انتهى. وين هي؟ وهيك جبت قصدير صح؟ وين؟ ها أكل مسكرة 100%. في أمان الله. بنرجع لكم بعد ساعة ساعة ونص إن شاء الله. مش النهارده، لا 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 لا، مش لازم اغير العالم النهارده. عادي مش طالبه لما افضل اسف، انا عندي ارتباطات، عندي استباط، عندي ميعاد مع ارتخاء الاعصاب، عندي تاتو قالوا لي هتروح النار، عندي مشوار راح اجيب لامي غسالة. بس تبالي على الألوان، شوف لي الديتيلز. الله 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 الله.